سالفتك؟ شو يوميا تجين للدوام عيونك حمر؟ ما تنامين؟ اوف لا تفتقين جروحي. ليش خير حبيبتي؟ صارت تقريبا سنة ما نايمة مثل الأوادم. أبو حميدة يشوخر بشكل مو طبيعي. خلي قطن بدانك. جربت وما فات. يعني الشخيرة هالشكل قوي؟ خلي أحكي لك السالفة باختصار. من يجي الليل وأبو حميدة يقرر ينام، هنا تبدأ المصيبة. وأنا ظل لازمة واجب للصبح، بحيث البيت يقوم يهتز من قاعة. مرة جبت مقياس مال زلازل وقست النتيجة قرالي درجتين، يعني زلزال صغيرون. خطية جوارين الآمنين من ورا شخير أبو حميدة كلهم عرضوا بيوتهم للبيع، بس ما حد اشتراهن. لا الله يعينك على هالمصيبة. الناس تنام على صوت موسيقى وانت على صوت سونام يا أبو حميدة. ألف رحمة على والديك، انطيتيني فكرة. سوي لي إجازة زمنية أنا رايحة. هسه ما بقى غير بس أجرب الجهاز.